السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باهي سيدي، حبيت نعطي كليمة كما يقولوا، كما التوانسة الكل، بعد ماتش تونس وسوريا اليوم في كأس العرب، في مباراة الافتتاح لكأس العرب قطر 2025. عندي بعض النقاط نحب نقولهم، وهذا رأيي الشخصي bien sûr، يعجب ما يعجبش، صحيح غلط، هذا رأيي الشخصي. النقطة الأولى هو أنه ما نلعبوش وحدنا، نلعبوا ضد منتخب آخر، يعني هم عندهم 11 لاعب واحنا عندنا 11 لاعب، ماناش نلعب وحدنا في ال terrain. إذا نحبوا نقارنوا مردود المنتخب التونسي بمباراة البرازيل، فقط للتذكير، احنا ديما في المباريات الودية مع المنتخبات الكبيرة والعريقة نعديو match impeccable ونعديو مردود ممتاز جدا. ضد هولندا في المنزه، نتذكر هدف فوزي الرويسي وعيادي الحمروني، وفات المباراة 2-2، فرانك ريكارد ورونالد كومان. ضد المانيا في المنزه كيف كيف. ضد فرنسا نتذكر 2000 ولا 2001، علي الزيتوني زاد بونتو بالراس عالمي. ضد ايطاليا. يعني كل وين نلعبوا مباراة ودية كبيرة ضد منتخب كبير ولا ضد فريق كبير، نعديو ماتش كبير برشا ونقدموا مردود كبير برشا، وخاطر ما فماش رهان، خاطر ال motivation طالعة وحدها بطبيعتها. زيد فوق هذا، ثمانية لاعبين اللي لعبوا ضد البرازيل مش موجودين اليوم. يعني عندك يان فاليري مش موجود، علي العابدي مش موجود، ديلان برون مش موجود، الطالبي مش موجود، هذا défense كامل، معناها قعد مرياح ودحمان. نكملوا في الوسط، السخيري مش موجود، حنبعل مش موجود، الياس سعد مش موجود، العاشوري مش موجود، يعني تقريبا، والمستوري مش موجود، يعني تقريبا ثمانية ولا تسعة لاعبين مش موجودين. donc ما تنجمش تقارن المردود بين اللاعبين الكل. النقطة الثالثة، احنا عندنا مزاج عام، يعني او بالاحرى في اللاوعي متاعنا توا، من اللي كملنا ماتش البرازيل ونحكيو على البطولة العربية واحنا نحكيو على الدور الثاني، وقتاش باش يجينا المستوري وش بيه ما جاناش، معناها تويكا او باش يجينا le 8، الحاج محمود كانوا باش يسيبوه قبل باش يجينا le 9، وكانه من تحصيل الحاصل وكانه الماتشوات هذوما ثلاثة تربحوا وكانه احنا ça y est تعدينا للدور الثاني. وهذا في اللاوعي متاعنا، que ce soit معناها الاتحاد التونسي، الجامعة التونسية لكرة القدم، ولا الجهاز الفني معنا سامي طرابلسي واللي معاه، ولا اللاعبين، ولا خاصة الاعلام والجمهور، الكلنا نحكيو على الدور الثاني وكانه ça y est معناها احنا ربحنا وترشحنا وفزنا. alors que كره القدم ماهيش علم صحيح، وكره القدم ماهيش ميزان قوه. la preuve، اليوم سوريا، مع احترامي لها، احنا ربحناها مش هي ربحتنا، على خاطر غطسناها بالكوره، بلغه الكورة في الشوط الاول، ولكن ما ايش باش يقولوا، معناها penalty، plutôt كاينها penalty، coup franc، ال mur mal placé، دحمان ما عرفش وين يقف، بونت ماركاو لك بونت وحنا كي نبداو باش نصنعوا اللعب، من طبعنا، que ce soit المنتخب التونسي ولا الفرقة التونسيه، ما نعرفوش نصنعوا اللعب، على خاطر ما عندناش الامكانيات الفنية نتاع اللاعبين اللي نجموا يعملوا لك الفارق ويحدوا الفارق. معناها مشى يوسف المساكني، عهده انتهى، الدراجي كيف كيف، اسكندر السويح، هذوما اللي كانوا يعملوا الفارق في وقت ما، ينجم معناها balle au pied ولا بكوره ينجم يعمل لك الفارق، عايد الحمروني à l'époque. donc ما عندناش الطينه نتاع الملاعبيه هذوما، ولذا وقت اللي تلعب لك équipe تسكر لك اللاعب التالي وما تخليلكش المنافذ، ما تنجمش تربح وما تنجمش تمركي. مع شوية الحظ زاده، خاطر كورة كانت ماشيه، ما نصورش اللي دحمان معناها حب يلعب مع سوريا، ولكن هذيك هي الكورة، وما ثماش مدرب وما ثماش لاعب يحب يخسر. معناها تلوموا على سامي طرابلسي وقت اللي لعب ضد البرازيل رديتوه اقوى من انشيلوتي والناس كلها ردته بطل، واليوم ولا بهيم وما يعرفش يدرب. مش صحيح، معناها راهو الكورة مش هكا، معناها ما ناخذوهاش من الجوانب هذه الكل. زيد نمشي معك اكثر من هكا، احنا منتخبنا زاد جا للبطولة هذه على اقساط، الري قطرة قطره، كل نهارين ثلاثة خلت له joueur، هاو خلطت الغربي وقتاش، هاو خلطت بالرمضان، هاو خلطت الحدادي، هاو خلطت جوارات l'Espérance، داخل في tournoi و match capital، match الاولاني، ما تنجمش تحضر في ظروف كيما هكا. تقول لي هما يتحملوا مسؤولية اختياراتهم، OK، هذاك موضوع ثاني، ولكن اليوم هذيك هي نتيجة الارتجال والعمل الغير منظم قبل الدورة هذه. نقطة وحيده بسيطه، انا من للتوا ما تعدتليش، وكمحمد موسى شخصي، فراس بالعربي علاش مش موجود؟ فراس بالعربي راهو joueur كبير برشا ونجم يعمل فارق في اي وقت، وعنده ساق يسار ما شاء الله. فراس بالعربي لخاطر ما عندوش جمعية في تونس دافع عليه، ما عندوش machine médiatique تضرب عليه، مظلوم الوليد. وحتى كي جابوه لعبوه في ماتش موريتانيا، ماتش مقحول، donc ما بينش، ولكن. الولد لاعب ممتاز جدا. فلسطين فازت على قطر، donc العملية صعبت برشا. يلزمنا احنا الماتش الجاي نربحوا فلسطين، وقطر يلزمها تربح سوريا باش نرجعوا طاولة الناس الكل، ونرجعوا في الماتش الثالث نلعبوا الناس الكل ذراعك يا علاف. مازالوا عندنا deux matchs il faut les gagner اذا كان نحبوا نمشيو لبعيد. تقول لي يرتاحوا الجوارات، يخلطوا quelques joueurs اخرين، موضوع اخر. في الختام، il faut pas معناها dramatiser برشا للخساره. c'est une défaite نتاع match de football، ماهيش نهاية العالم. كي نشوفوا حفل الافتتاح، مرة اخرى نقول قطر يعطيها الصحه، vraiment حاجة extraordinaire. انا كتونسي ça me fait mal انه بلادي غير قادره، خليني من ماتش الكوره، انها تكون هي قادرة باش يكون عندها ملاعب، ما نقولش كيما قطر، ملاعب تليق وقدره على تنظيم وتقديم حفل يليق باسم تونس اللي هي une nation de football. ان شاء الله مربوحه الماتش الجاي. تحياتي.